إجا ستي. أهلا وسهلا فيك. اشتقت لك كثير، وأخيرا رجعت على البيت. طولت بشغلك كثير وفكرت إنه ما رح يخلص. خلص الشغل وهي ليكني جنبك. أنت بتعرف شو قالت لي الجنية؟ قالت لي أبوك رح يرجع وما عاد يتركنا أبداً. كان معها حق ابني، لأني ما رح أترككم أبداً. من هلأ ورايح ممنوع تروح سفرات شغل طويلة، ماشي؟ خلص لا بقى تخاف ابني، ما عاد اتركك. اشتقت لك. أهلا وسهلا ابني، الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على سلامتك. شو ليش عم تبكي ستي؟ صاير شي يعني؟ مو صاير شي، بس أنا كتير اشتقت لأبوك. خلص تيتا كرمالي لا بقى تبكي، هي بابا رجع لعنا. هي دموع الفرح لأني مبسوطة برجعته. أنا رح أمشي. طيب خليكي معنا بنتي. بصراحة عندي شغل كتير بالشركة، وبغيابك كان الشغل ماشي تمام. لا لا ما عم صدق عيوني. ايه شريكي، احكي لي لشوف شو يلي عملته بغيابي؟ لما سمعت انك راجع سويت لك أكلة الحلو يلي بتحبها، وسويت شاي كمان. رح روح جيب لك اياهم وارجع. ايه يلا ابني، معقول نضل واقفين كلياتنا على الباب؟ خلونا نفوت. دعيت كتير ترجع لنا بالسلامة أخي أمير، وإنك ما تتركني لحالي مرة تانية، والحمد لله الله استجاب لدعائي. المسكينة ببين عليها قوية، بس قلبها طيب كتير. بعد ما توفت قدرية خانم شافتنا عيلتها. كنا خايفين عليك كتير ابني، فوق ما بتتخيل. الفضل لجولبيري. كنا بالبيت عم ندير بالنا على يجيت مشان ما يعرف شي، بس هي كانت عم تدور عليك. صدقني حتى نوم ما قدرنا ننام، قلنا كذا يوم ما عم ناكل، وكنا ناطرين اللحظة يلي ترجع فيها. كل شي انتهى هلا، أنا منيح وليكني جنبكن، طمنوا بالكن وارتاحوا. ليك ابني، انت ما فهمتنا شي بالمرة. يعني مين اللي عمل هيك وشو اللي بده إياه؟ اللي وين كنت؟ ما حدا بيعرف شو اللي صار معك. أمي بدي إياكي ترتاحي هلا. قلت لكم أنا منيح، وحتى إنه فحصني الدكتور. وهلا يا ريت تتسكر هي السيرة، ما بدي يجيت يعرف شيء. طلع بابا، بغيابك كنت عم ارسم رسمات كتير. شايف هدول الأجنحة؟ ساويتن كبار مشان يحموك إذا هاجموك التنانين شي مرة. هالرسمة كتير حلوة، وحتى رح حطها ببرواز وعلقها بالمكتب. يعني عجبتك بابا؟ ايه عجبتني كتير. حبيبي ما بعرف انك رسمت هالرسمات، ما رح تورجيهم لستك كمان؟ يلا تعال عود جنبي هون وورجيني الرسمات اللي رسمتها، وخلي ابوك وجولبهري يرتاحوا شوي. شو رأيك؟ اتفقنا. المهم هلا انه بابا رجع. ليك بابا روح ارتاح منيح هلا، وانتي كمان ارتاحي، وبعدها رح نعمل رحلة استكشاف سوا، مو هيك؟ تكرم عيونك. يلا أكيد بتكونوا تعبانين كتير، روحوا على غرفتكم وارتاحوا. تعال لهون حبيبي، عود ورجيني ياهن.